مشاهدينا الكرام، السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد. فيديو اليوم غيكون عبارة عن تجميعية ديال المقاطع المضحكة. نتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم. ما تنساوش كما العادة like باش تدعموني والاشتراك لما كنتوش مشتركين. واو، دابا غيصيد تطلق مصيد لي كاسكيت. المهم صيد شي حاجة. اي شمس العشية مع الدجاج. راكم فاهمين. ناري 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 ناري. صيفطو. شوفوا لاحظوا الشجرة شادة غير في الجنب، يعني مزاقياش مزيان، كاين مكيسمعش. هذا مقلب اظن. واش داك تجرب الافلام؟ واش داك تجرب؟ بزاف والله حتى بزاف. خطير هذا اللي داره، والله حتى خطير. Stand very straight. Stick out your chest. Take the deepest breath you ever took in your whole life. Now let it out with a big grrr. كان عندنا الفيديو اليوم. لا بغيتو مقاطع اخرى غادي نديروها، ولكن عندي واحد الشرط. الا لقيت عدد ديال اللايكات طالع في هذا الفيديو فترقبوا ان شاء الله فيديوهات اخرى مع مقاطع واحدة اخرى ديال الضحك. وماشي غير هادشي، غادي نحط منشور ان شاء الله في الصفحة ديالي على فيسبوك، واللي عنده شي troll بوستيه في التعليق تحت هذا المنشور اللي ان شاء الله غنحطو في ال page ديالي ديال فيسبوك. وان شاء الله غادي نحاول ندوز كاع الترولات اللي نتوما حطيتوهم.